دعاؤه عليه السلام وإذا تلا قوله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. كان علي بن الحسين عليهما السلام إذا قرأ قوله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها يقول: سبحان من لم يجعل في أحد من معرفة نعمه إلا المعرفة بالتقصير عن معرفتها، كما لم يجعل في أحد من معرفة إدراكه أكثر من العلم بأنه لا يدركه. فشكر عز وجل معرفة العارفين بالتقصير عن معرفته، وجعل معرفتهم بالتقصير شكرا، كما جعل علم العالمين أنهم لا يدركونه إيمانا، علما منه أنه قدر وسع العباد فلا يجاوزون ذلك. وكان علي بن الحسين عليهما السلام يقول في تسبيحه: سبحان من جعل الاعتراف بالنعمة له حمدا، سبحان من جعل الاعتراف بالعجز عن الشكر شكرا.